بسم الله والسلام عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله كامل راكم بخير يا البنات. كيما نتوما تتوحشوني اكيد انا نتوحشكم. في لا فيديو اللي فاتت درتها بمدائح دينيه، ما هدرتش فيها. بون جو فولي اسيي باسكو على بالكم ما نحبش دايما لا ميم شوز. جيم با لا روتين وما نحبش هذاك الفراغ. دونك نحب طول طون نحب نكتشف الاشياء، نحب نتعلم اشياء جديده. دونك جو فولي فيغ ان اسي. مي معليش نتوما حبيتوني نهضر، اي بان سي في فوالا. كيما اليوم جبتكم فكره تاع لا ترينغل. بون اني نوريكم هنا في لو ريدو اللي بلاصينا في لو صالون. عندي 3 فونتر، عندي 2 فونتر صغار وعندي فونتر كبيره. هذيك الكبيره درت لها درنا لها اون ترينغل تاع 2 متر، وهذوك الزوج تواقي الصغار هذوك درنا لهم اون ترينغل تاع 1 متر ودمي. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا راجلي اللي اون تران دو سيي هذيك لا دوزيام ترينغل اللي فيها 2 مترات، نحينا لها نص متر اون غاردي 1 متر ودمي. دوك صافي عندنا دو ترينغل، وحده فيها 2 مترات وحده فيها متر ونص. دونك حنايا لو كان شرينا وحده طويله فيها 4 مترات ونص. دونك كوم حنا ما حبيناش نخسروا، دونك استعملنا لي ترينغل اللي كانوا عندي ديجا تاع داري القديمه. دونك نعاودو قلنا سحقينا اون ترينغل طويله كي في 4 متر دمي. اون افي دو ترينغل تاع 2 متر. هذيك تاع 2 متر وحده خليناها انتاكت بيان سور. لا دوزيام ترينغل تاع 2 متر نحينا نص متر وخلينا متر ونص. دونك لا ترينغل اللي تحصلنا عليها فيها 4 مترات ونص. بيان سور حنايا نسحقوا دوبل ترينغل. ومن بعد كيفاش درنا كيفاش دار هو راجلي اللي دار الفكره هذه، لصق لا ترينغ تاع 2 مترات مع لا ترينغ تاع متر ونص. دار حطبه بيناتهم، دخلها في هذاك الفراغ ومن بعد يلا فيسي. دونك تحصلنا على اون ترينغل طويله تاع 4 مترات ونص. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا الريدو كنت جبتو هكذا كان مغطي، يعني خدمه بيان هايله بروبر فوالا. هنايا راكم تشوفوا كيفاش هو يبلاصيه. دوكا اون ا بلاسي لو ريدو سور لو ميم كوتي. وعلاش كيما راكم تشوفوا جوستو بولا كان لا ترينغ الي بلاكي كاريمون كونتر لو مور. هنا ما كاش فراغ وين ندخلوا الريدو. دونك الريدو تاعنا كاع دخلناه في ان سول كوتي. دخلنا هذاك الدخلاني جو فو دير تاع لو فوالاج، وهنايا راهو يدخل الكاش ريدو. من بعد باش نبلاص باش جو فو دير بور لي فير بوسي de l'autre côté هنا il fallait soulever هذاك لو سيبور اللي راهو في الوسط فوالا. دونك لا ترينغل هذيك تاع 2 مترات درنا لها لو فوالاج درنا له اوليو نديرو 4 حنا انا زدت عليها شويه، درت له 5 باش هكذا يجيو يعني يجي بيان بليسي. دونك شاك كوبون زدنا له متر تاع وين يفالي متر 4 متر حنا درنا 5 متر. لا يفالي متر تاع لو كاش ريدو 2 متر حنا درنا 3 متر. والكوتي اللي منا راكو تشوفوا هنا الى سولفي هذاك لا ترينغ على لو سيبور هذاك الوسطاني باش جوز الريدو الكوتي اللي منا. دونك قلت لكم بعد سي اون باس لو دوزيام ريدو لا وين لازم نديرو 3 مترات حنا درنا 4، وكاش غيدو باش نديرو متر ونص من الطرف ومتر ونص د لوطر كوتي حنا درنا 2 مترات ونص زائد 2 مترات ونص. هنايا راني صور لكم الريدو عن قرب باش تشوفوا لو موتيف تاعو. بون هذا سي لو كاش ريدو جاي خفيف سبيسيال صالون، ولو فوالاج تاعو لا ميم شوز هاو سي لو ميم شيما فوالا سي الميم موتيف فوالا. يتباعوا هكذا انصومبل. صورته لكم مع الشمس باش تشوفوا بلي هنا الشمس تدخل تاميزي.
يعني لو كاش غيدو ما يغملناش لو صالون، ماشي كيما لي شامبر اكوشي. هاد الموديل سي ترك. بون مالوغوزمون لو بروبليم اللي صرالي سي كو صبتو متقوب، دونك جيتي اوبليجي نبدلو. حوست صبت واحد لو موديل يشبه له شويه في لو موتيف اللي وريته لكم. بون كيما راكو تشوفوا هنايا راجلي هاو غلق لي كاش غيدو باش تشوفوا باللي الشمس راهي دخلت شويه، الشمس خفيفه و ميم طون ما راحش تغم لو صالون، يعني لو صالون يقعد ضاوي. كيما قلت لكم مع الاول ما فقناش، من بعد صبت تقبه في لو فوالاج، دونك جيتي اوبليجي نبدلو كامل. بدلتو، خيرت واحد لو موتيف يشبه شويه لهدايا. بون فوالا هذا راكو تشوفوه، عندك هذاك لو موتيف الوسطاني يشبه شويه الكاش غيدو. De toute façon, j'avais pas le choix, j'étais obligée de choisir un autre parce que خفت ندخلو في الماشينه ومن بعد يكمل يتقطع لي. وهاد السومه تاع هاد لونسومبل تاع لو غيدو اي لو كاش غيدو سقاموا لي 5 ملايين و200، باسكو قلت لكم زدت لهم شاك كوبون زدت له 100 زياده يعني على لي نورم، باسكو توجور يفو كالكولي لو دوبل تاع لا ترانغل. كيما فهمتكم لي زوتر في لي زوتر فيديو، انا بارابور لهداك لو دوبل زدت 100 واحده اخرى زياده. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع نهار اليوم، وان شاء الله استفدتوا من الفكره تاع لا ترانغل. وتاني ما تشروش لي غيدو تاعكم حتى تفيريفيو بيان ولا ما كاش فيهم تقابي. فوالا ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بلا فيديو تاع نهار اليوم، ونقول لكم مع فكره جديده في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه، الى اللقاء.